راح اثبت لك خبرتي بال ultimate ايش جاي يسوي بال ultimate. شوف هسه حاليا squad ي كله ميت وراح يبوشوا لي squad. ركز لي بتحركاتي شلون راح اتعامل ويا ال squad. لاعب بطولات، اللي الواعي بالبطولات يعرفون. شوف هسه تحط like وعاد تنشر وتقول لهم هذا افضل لاعب ايباد 9 شافته عيني. شوف بعد ما بشوا اثنين ايش راح اسوي. شوف النيدات والحركات، هذا الفيديو كامل كله باليوتيوب. اكتب بالبحث، اكتب ايك، راح تطلع لك فيديو كامل 10 كلات. شوف ايش سويت بيهم ذولا. ايش كمية؟ عمري اذا وصلت.